البنات السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ اموركم مزيانه؟ كلشي بخير؟ نتمنى هذا الفيديو ان شاء الله يلقاكم في احسن حال وفي صحة جيدة وبالتوفيق والاستمرارية ان شاء الله يا ربي، والله يوفقكم ويسهل علينا وعليكم يا ربي. اليوم جيتكم برغيفه بملويات، نتمنى يعجبوكم. يا الله، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه. ايوا كيجيو بحال هكا زوينين، كنا نديروهم بالفينو وال force، دابا درتهم اليوم بال force، تيجيو واعرين ما شاء الله. نتمنىكم تجربوهم ويعجبوكم ونكون عند حسن ظنكم ان شاء الله. والله الا فرحانة بزاف بالوجود ديالكم في حياتي، والله يوفقكم ويسهل عليكم يا ربي. يلا بسم الله نبداو. عندنا هنايا قصريه المغربية وعندنا نص كيلو ديال ال force، شوية الملحة وشوية الماء دافي، يعني هذا ما معاه الا ال force لوحده، الفينو الدقيق ال force بوحدو ما معاه. وهنا عندي الفينو وخماره حمراء. ونتمنى يعجبكم، كيجوا زوينين، كيجوا مرقين واعرين ما شاء الله. ايوا بعد ما دلكنا العجينة مزيان، ها بينتاش لكم، دلكتها تقريبا 10 دقائق بحال هكاك، دلكناها مزيان بحال هكا، كتدلكيها مزيان ومن بعد كتخليها واحد 10 دقائق حتى ترتاح شوية، ما فيها لا خميره لا حتى حاجة، هي غترتاح بوحدها. وكنقطعوها بهاد الطريقة. ايوا نتمنى تعجبكم. دابا حنا ما كنديروش ليها الزبدة، دابا كنمسحو يدينا بالزيت وتنقطعو، وطبيعه الحال البلاطو راه مدهون بالزيت. ايوا كنتمنىكم تشجعوني وتعملوا لي like واشتراك، وحتى انايا كذلك، يعني الناس كيدعموني حتى انا والله كندعمكم، كندعم الناس اللي دخل شارك عندي كنعاود نرد له الاشتراك وكندير له الاشتراك على جميع الفيديوهات ديالو. ولازم نقول لكم حاجة واحدة، الله يستر عليكم، لازم نتفرجوا في الفيديوهات ولو 3 دقائق، 3 دقائق الانسان يتفرج فيهم ويدير الاشتراك على جميع الفيديوهات. بس ملي الانسان يحط الفيديو في القناة ديالو تيوصلوا الاشعارات للناس، فهمتوا؟ والله يسهل عليكم ويوفقنا ويوفقكم للخير ان شاء الله. راه كل واحد يعني فاتح هاد القناة ديالو غير باش يحسن كما قلت لكم الوضع ديالو، وباش يكون عنده واحد المدخول مزيان. والله يوفقنا ويوفق الجميع، ولكن الانسان يشارك بصدق وامانه، وكما قلت لكم يتفرج في الفيديو 3 دقائق هكاك، يعني حديتو مازال ما غاديش نساو الخدمة ديالنا. نتمنى يعجبكم هادشي اللي كاين. المهم دائما انا كنقولها في الفيديو ديالي، دائما الانسان يكون صادق مع بعضه، وماشي اني نشارك معاك غير نشارك معاك انا درت لك الاشتراك وانت تحط الفيديو، او لا انا احط الفيديو وما ندخلش عندك نشوفه، لا لازم. هذا هو اللي كيثبت الاشتراك، ان الانسان يدخل يشارك عندك ويشوف لك الفيديو على الاقل 3 دقائق. عندك خدمة، عندك شي شغل، عندك شي حاجة في الكوزينة، تلقى الفيديو ديك 3 دقائق بلا ما تشوفي نتيا، بلا ما تشوفي ولا تفرجي فيه، تلقي الفيديو فيه تدوز فيه ديك 3 دقائق كما كندير انا. والله القناة اللي دخلت عندها يعني من الاول ديالي كندير 3 دقائق في الفيديو. ايوا كنديرو لهم بحال هكا، نقول لي فيك الهضرة بزاف والله داكشي كيضرني في قلبي صراحة. يعني الانسان كيروح الفيديو ما كيشوفوش، ما كيكونش المشاهدة، ما كيكونش بعض المرات تكون المشاهدة يعني اكثر ما يكون j'aime، ما كيكون تفاعل. لازم الانسان يتفاعل مع القنوات. هذا هو السر ديال النجاح ديال القنوات، ماشي انني نفتح قناة وصافي عادي نشارك عند الناس وما نتفاعلش معاهم، هذاك راه ما بسرعة كيسحبوا اليوتيوب. ايوا كنسرحوا العجينة ديالنا بحال هكذا مزيان بحال هكا، كتسرحيها مزيان، كتثنيها على 4 مرات. كديري دابا السميده هذيك الفينو تسمحوا لي، والخميره الحمراء. ايوا كتمشي دابا كتحطيها بحال هكا، والزبده على الشكل هكا، وتخليها ترتاح واحد 2 دقائق هكاك بحال هكذا. المهم هي كديرها بحال المسمنه ولكن كتطوليها. ايوا احنا تنطيبو دابا الملويات ديالنا تيطيبو. عندي انا المقله صغيرة، المقله كبيرة حطيت فيها 3. شفتوا كيفاش تيجي بحال هذا الشكل، كيجي مورق وكيجي زوين بزاف، ونتمنى تجربوهم ويعجبوكم ونكون عند حسن ظنكم، والله يوفقنا ويوفقكم ان شاء الله الخير. ايوا هذا هو الشكل ديالهم النهائي. حطيهم مع شوية العسل، مع شوية الزبدة، مع شوية الشكلاط، انتي اللي تبغي. تيجوا زوينين ومورقين مع ديك الفينو اللي درنا فوسط منهم تيورقهم، والخميرات الحلوة. ونتمنى يعجبكم ونكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، والله يوفقكم للخير يا ربي. واللي تيتمنى شي حاجة في حياته يا ربي تحققها له يا الله. والسلام عليكم ورحمة الله.